بيطلبوها يا ماما اعملي لنا سمك الماكريل بالطريقه اللي انت كنت عاملاها لنا. تعالوا بقى نشوف النهارده عملنا زي صينيه الماكريل دي، بجد هتعجبكم، اوعدك لو عملتيها ولادك هيحبوها قوي وهيطلبوها منك على طول. قبل اي حاجه طبعا نسمي الله كده ونصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. هتجيبي الكبه بتاعتك يا ست الكل، قرن فلفل حامي، قرن فلفل بارد بقى احمر اخضر الموجود عندك، حوالي 5 فصوص من الثوم، وليمونه كبيره كده، بس اهم حاجه نشيل منها البذر ونفرمها، الكلام الحلو ده كده كله مع بعض. في بول او طبق هنزل بقى بالخضار بتاعي اللي انا ضربته ده. البهارات بتاعتي معلقه كبيره من كل حاجه، ملح وكزبره وكمون وبهارات سمك، ونص معلقه صغيره من الفلفل الاسمر، ومعلقتين 2 كبار من الزيت. وهقلب بقى التتبيله الحلوه بتاعتي دي كده وهركنها على جنب. هتجيبي بقى السمك بتاعك متنضف ومغسول كويس جدا ومنقوع في ميه وملح وليمون ودقيق ومعلقه من الطحينه. وطبعا اهم حاجه انك تتاكدي ان انت شاريه سمك الماكريل الاصلي، لان في ناس بقى الا من رحم ربي بيبيعوا السمك الماكريل اللي مش اصلي على انه اصلي، بس للاسف بتبقى نسبه الزفاره فيه عاليه قوي. فاحنا اتكلمنا كتير وشرحنا كتير ازاي نشتري السمك الماكريل الاصلي. هتجيبيه طبعا وتنضفيه وتنقعيه في محلول النقع اللي انا قلت لكم عليه. وهتجيبي بقى السمكه بتاعتك كده وتديها كام تشريحه من الظهر بالشكل ده، عشان لما نيجي نتبلها التتبيله كده تدخل جوه اللحم وتديكي طعم حلو. تبل بقى السمك بتاعي كله، كمان هتبل كده من الفتحات اللي انا فتحتها، وهتبل السمك بتاعي كله بنفس الطريقه. انا عملت معاكم وصفات السمك الماكريل ده كتير، بصراحه كلهم احلى من بعض، بس الطريقه دي بجد فرقت كتير قوي. الطريقه دي عجبت الولاد قوي وادتني نتيجه تحفه. زي ما قلت لك بقى نتبل السمك كويس وندخل كده التتبيله في الفتحات اللي احنا عملناها، وهسيب كده حوالي معلقتين 2 من التتبيله. هقول لك هنعمل بهم ايه. يفضل طبعا انك بعد ما تتبلي السمك ده تسيبيه على الاقل كده نص ساعه في التلاجة، بس انا بصراحه ما سبتهوش. بعد كده بقى هتجيبي الصينيه بتاعتك اللي انت هتدخليها الفرن، معايا بصلايه كده كبيره متقطعه جوليان، كمان كام قرن فلفل كده اخضر احمر بقى الموجود عندك، وليمونتين 2 كبار برضو، السمك بيحب الليمون. وهنزل بمعلقتين التتبيله بتوعي، وهدعك بقى الخضار بتاعك كويس جدا في التتبيله. حابه تضيفي طماطم براحتك، بطاطس برضو براحتك، مش حابه تعملي فرشه خضار خالص برضو براحتك. بس بجد الخضار اللي كان تحت السمك ده كان طعمه في حته تانية خالص. هدعك بقى الخضار بتاعك كويس في معلقتين التتبيله، وكده عملت فرشه للسمك بتاعي. طبعا هترصي السمك بالطريقه اللي انت شايفاها مناسبه ليكي، بس انا عندي بنتي كانت مصره على الرصه دي، كانت هي حتى هي اللي كانت عايزه تعملها وتصورها، بس عندي الجد قالت لا ماليش دعوه، ما رضيتش. فانا ما رضيتش ازعلها وعملت صينيه السمك بالرصه اللي هي كانت حباها. الفرن بتاعك سخن درجه حراره متوسطه، هتدخلي السمك بتاعك على الرف اللي تحت، هياخد معاكي من 35 ل 40 دقيقه. دي البطارخ بتاعتي، وكمان كده كام شريحه ليمون ومعلقه كده صغيره من الزيت، تدينا بس لون مش اكتر، ممكن تستغني عنها. زي ما قلت لك فرن سخن درجه حراره متوسطه على الرف اللي تحت. لو احتجت الشوايه هنشغلها في الاخر، انا ما احتجتش الشوايه في حاجه. تطلع معاكي بالشكل ده كده مستويه وطعم وريحه تحفه. مستنيه بقى تجربوها، تكتبوا رايكم في الكومنتات. وقبل اي حاجه طبعا ما ننساش نصلي على الحبيب المصطفى عليها افضل الصلاه والسلام.